السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد للثانية باك علوم الرياضية. في هاد التمرين هذا هو التمرين هذا غادي نشوفو واحد المتساوية بالنسبة ل إكس إكراك أصغر من واحد لارك طونجونت كيحقق لينا هادشي، وغادي نستنتجو هاد التعبير هذا. إذا هاد التمرين هذا تطرح عليا كثيرا من طرف بعض التلاميذ. إذا نبداو على بركة الله. نخرجو السؤال الأول، نديرو نفترض أن إكس إكراك أصغر من واحد. دابا غالبا فاش كنبغيو نبينو متساوية بالأرك طونجونت اشنو كنديرو ندخلو الطونجونت، عاد كنشوفو واش كاينين في نفس المجال. نبداو نقدو نديرو أ كتساوي أرك طونجونت إكس و بي كتساوي أرك طونجونت إكراك. دابا نقدو نحسبو الطونجونت ديال أ زائد بي، نشوفو واش كتساوي الطونجونت ديال هاد الحد الثاني. الطونجونت ديال أ زائد بي كتساوي هي الطونجونت، نديرو القاعدة طونجونت بي على واحد ناقص طونجونت أ طونجونت بي. هادشي هذا كيساوي الطونجونت ديال أ هي أرك طونجونت ديال إكس، يعني إكس زائد إكراك زائد واحد ناقص إكس إكراك، وهذا كيساوي هو طونجونت ديال أرك طونجونت ديال إكس زائد إكراك على واحد ناقص إكس إكراك. احنا بينا أن هاد العدد هذا وهاد العدد حتى هو عندهم نفس الطونجونت. إذن باقي خاصنا نبينو أنهم كينتميو لنفس المجال باش نقولو أنهم متساويين، حيت هاد التساوي في الطونجونت ما كيعنيش أنهم متساويين. إذن أول حاجة غادي نلاحظو، غادي نقولو أن شنو عندنا أرك طونجونت ديال إكس زائد إكراك على واحد ناقص إكس إكراك محصورة دايما بين ناقص بي على جوج و بي على جوج. احنا أطرنا واحد العدد، بقالنا هاد الجهة الأخرى. كيفاش غادي نديرو ليها باش نبينو أن فعلا أرك طونجونت إكس زائد أرك طونجونت إكراك موجبة؟ إذن كاينة واحد الطريقة غادي نخدمو الكوسينوس ديال أ زائد بي. أ زائد بي هما هادو أرك طونجونت إكس زائد أرك طونجونت. دابا خصنا نبينو الهدف من هنايا هو نبينوهم الكوسينوس ديالهم موجب. إلا بينا أن الكوسينوس ديالهم موجب، إذن هذا راه كاين بين ناقص بي على جوج و بي على جوج. علاش؟ حيت عندنا الدائرة المثلثية هي هذه، الكوسينوس هو هذا، فوقاش كيكون موجب هنايا، هذه هي موجب من هنا حتى لهنا، فوقاش كيكون هادشي هذا بين ناقص بي على جوج و بي على جوج. إذن إلا لقينا بلي الكوسينوس ديالهم موجب، إذن هداكشي لي الوسط أ زائد بي هو اللي بغينا حنايا، راه كاين بين ناقص بي على جوج و بي على جوج. هذه هي الفكرة. إذن الكوسينوس ديال أ زائد بي بالتعريف هي كوسينوس ديال أ في كوسينوس ديال بي ناقص سينوس أ في سينوس ديال بي. هادشي هذا كيساوي غادي نحاولو نعملو بكوسينوس أ كوسينوس بي. إلا عملنا بهادشي هذا اشنو غادي يبقى لنا هنايا؟ واحد ناقص سينوس ديال أ سينوس ديال بي على كوسينوس أ كوسينوس بي. مزيان. دابا كوسينوس أ كوسينوس بي غادي تبقى واحد. هنايا سينوس ديال أ على كوسينوس ديال أ اللي هي طونجونت ديال أ، وهنايا سينوس ديال بي على كوسينوس بي هي طونجونت ديال بي. طونجونت ديال أ إلا درنا الطونجونت هنايا على أ غادي تبقى لنا إكس. كوسينوس أ وكوسينوس بي هنايا واحد ناقص طونجونت ديال أ قلنا هي إكس وهذه هي إكراك. متفقين؟
دابا غادي نخدمو هاد الافتراض ديالنا، حيت قالك هاد الشي هذا غادي نبينو اذا كان اكس ايكغيك اصغر من واحد. هنايا فين غادي نخدمو؟ دابا اكس ايكغيك صغر من واحد يعني واحد ناقص اكس ايكغيك موجب. كنعرفو بلي كوسينوس ديال بي حتى هو موجب. علاش؟ حيت بي هو ارك طونجونت ديال ايكغيك. ارك طونجونت ديما كنعرفوها راه محصور بين بي على جوج وناقص بي على جوج، كذلك ا ناقص بي على جوج و بي على جوج، حيت ارك طونجونت ديما محصور بين بي على جوج وناقص بي على جوج. اذا الكوسينوس ديال شي حاجه محصوره بين ناقص بي على جوج و بي على جوج راه دائما موجبه، ونفس الشيء الكوسينوس ديال اذا هادشي هذا موجب. وبالتالي عندنا ارك طونجونت اكس زائد ارك طونجونت إكغيك راه محصور بين بي على جوج وناقص بي على جوج. إذا لقينا أن هذا محصور بين ناقص بي على جوج و بي على جوج، كذلك هذا ها هو لقينا هنا محصور بين ناقص بي على جوج و بي على جوج، وعندهم نفس الطونجونت. إذا عندنا أرك طونجونت ديال إكس زائد أرك طونجونت ديال إكغيك كتساوي أرك طونجونت ديال إكس زائد إكغيك على واحد ناقص إكس إكغيك. كاين اللي كيدير خطأ كيبين غير الطونجونت، بحال هنايا بينت أن الطونجونت ديال هادي كيساوي الطونجونت ديال هادي صافي ساليت. لا، هذا خطأ. خصنا ديما نبينو الطونجونت بعدا عاد نبينو أنهم كاينين في نفس المجال. ندوزو دابا للسؤال الثاني فيه استنتج التعبير ديال هادي. غادي نخرجو التعبير ديال هادي في حالة إكس إكغيك أكبر من واحد. بطبيعة الحال فاش استنتج يعني غادي نخدمو هاد الفورميل هادي. إذا عندنا لدينا إكس إكغيك أكبر من واحد. حنا خصنا نخدمو هادي، حيت استنتج ما عندكش كيدير إلا تخدم هادي. الفكرة شنا هي؟ إكس إكغيك أكبر من واحد، إلا درت المقلوب ديالها غادي نحصل على شي حاجة أصغر من واحد. إذا واحد على إكس إكغيك أصغر من واحد، أي غادي نفصلو هادي مزيان. واحد على إكس في واحد على إكغيك راه أصغر من واحد. راني لقيت جوج ديال الأعداد الضرب ديالهم أصغر من واحد، إذا نقدر نطبق هاد الفورميل. إذا حسب واحد شنو عندي أرك طونجونت واحد على إكس زائد أرك طونجونت واحد على إكغيك كيساوي، نكتبها هنايا، كيساوي أرك طونجونت ديال واحد على إكس زائد واحد على إكغيك على واحد ناقص واحد على إكس واحد على إكغيك. أنا طبقت غير السؤال الأول بالنسبة لواحد على إكس وواحد على إكغيك. إذن هنايا إلا عوضت هنايا غادي نلقى أرك طونجونت واحد على إكس زائد أرك طونجونت واحد على إكغيك، غادي نلقى أرك طونجونت ديال إلا درتو الحساب إكس زائد إكغيك مقسومة على إكس إكغيك ناقص واحد. هادشي اللي غادي تلقاو إلا حسبتو، غير توحيد المقام والاختزال. من بعد أشنو غادي ندير؟ عندي أرك طونجونت واحد على إكس و أرك طونجونت واحد على إكغيك. أنا شنو خصني أرك طونجونت إكس و أرك طونجونت إكغيك. شناهي الفكرة اللي غادي تبادر لينا؟ هي داك الفورمول اللي كنستعملو ديما ديال أرك طونجونت ديال إكس زائد أرك طونجونت ديال إكغيك كيساوي أولا عفوا هنايا واحد على إكس هنايا واحد على هنا إكس، عفوا تخلطوا ليا. هنايا واحد على إكس زائد أرك طونجونت إكس هو سين ديال إكس بي على اثنان. إلا كان إكس موجب هنا كنديرو زائد، إلا كان إكس سالب كنديرو ناقص. هذه هي الفورمول اللي عندنا. غادي نحاولو نخدموها هنايا بالنسبة لإكس و إكغيك، ولكن قبل خاصنا نعرفو
خصنا نفصلوا الحالات فوقاش كيكون اكس موجب وفوقاش غادي يكون سالب. هنا عندي اكس ايكغيك الضرب ديالهم كبر من واحد، يعني كنشوفوا انهم عندهم نفس الاشاره، حيت اكس ايكغيك موجب، يعني الى سواء غادي يكونوا اكس ايكغيك نديرو حاله واحد اكس موجب و ايكغيك موجب. علاش عندهم نفس الاشاره؟ حيت اكس ايكغيك كبر من واحد يعني كبر من الصفر، اذا عندهم نفس الاشاره. غادي ندرسوا الحاله فاش يكونوا بجوجهم موجبين، والحاله فاش غادي يكونوا بجوج سالبين. اذا فاش يكونوا بجوجهم موجبين عندنا ارك طونجونت ديال واحد على اكس كتساوي هي بي على جوج ناقص ارك طونجونت ديال اكس. انا غير هاد ارك طونجونت اكس رجعتها للجهه الاخرى، هنا عندي بي على جوج حيت اكس موجب. بنفس الطريقه ارك طونجونت ديال واحد على ايكغيك كتساوي هي بي على جوج ناقص ارك طونجونت ديال ايكغيك. دابا ها هي ارك طونجونت واحد على اكس، ارك طونجونت واحد على ايكغيك غادي نعوض هنايا. شنو غادي نلقى بي على اثنان ناقص ارك طونجونت ديال اكس زائد بي على اثنان ناقص ارك طونجونت ديال ايكغيك. هاني عوضت دابا هنايا كيساوي هادشي هذا كيساوي ليا ارك طونجونت ديال اكس زائد ايكغيك على اكس ايكغيك ناقص واحد. هنا دابا عندي ناقص ارك طونجونت اكس وناقص ارك طونجونت ايكغيك. غادي ندي هاد بي على جوج زائد بي على جوج هي بي، غادي نديها للجهه الاخرى. راني غادي ندير لها بحال هكا، غادي ندير زائد بي هنايا. راني جمعت هادي بي على جوج زائد بي على جوج هي بي وديتها للجهه الاخرى ياك. هنا عندي ناقص مع ناقص غادي نضرب في ناقص، غادي نضرب في ناقص غادي تولي ليا ارك طونجونت ديال اكس عفوا هنايا بي على جوج زائد بي على جوج هي بي، الا ديتها للجهه الاخرى غادي تكون عندي ناقص. نردو البال مع الاشارات. هنايا بي على جوج زائد بي على جوج هي بي، ديتها للجهه الاخرى ولات ناقص بي. اذا ارك طونجونت اكس زائد ارك طونجونت إيكغيك كتساوي، هنا ضربت في الناقص. دابا هنا كانت عندي ناقص ارك طونجونت ناقص ارك طونجونت ولات عندي زائد، يعني ضربت هنا في الناقص حتى هنا غادي نضرب في ناقص. الا ضربت هنا في ناقص تعطيني بي. هنايا ما غاديش ندير ناقص، غادي ندير زائد، هادو غادي نقلبهم بحال هاد. غادي تكون عندي واحد الناقص هنا غندخلها لداخل حيت ارك طونجونت داله فرديه. الا دخلت الناقص لتحت نجيبها للمقام، الا جبتها للمقام غادي تقلب وتولي ليا واحد ناقص اكس ايكغيك. ارك طونجونت ديال اكس زائد ايكغيك على واحد ناقص اكس ايكغيك. اذا الاشاره الناقص راه دخلتها لداخل عطيتها للمقام باش كيتقلب ليا يولي ليا واحد ناقص اكس ايكغيك. اذا هنايا بالنسبه لاكس ايكغيك اصغر من واحد عندنا هادي، وإلا كان اكبر من واحد و اكس ايكغيك اكس ايكغيك موجبين عندنا هادي. دابا بنفس الطريقه غادي تبينوا ان شنو غادي تبينوا انه الا كان في الحاله الثانيه اكس سالب و ايكغيك سالب، غادي تبينوا ان ارك طونجونت اكس زائد ارك طونجونت ايكغيك كيساوي ناقص. هنا تولي لي واحد ناقص هنايا وهادشي يبقى كيف ما هو. نعاود، إلا في الحالة الثانية غادي ديروها بوحدكم إكس سالب و إيكغيك سالب، غادي دير نفس الطريقة، غادي تعوض هنايا، غادي تلقى هنايا واحد الناقص صافي، الباقي غادي يبقى كيف ما هو. هادي تبقى كيف ما هي، هادي كيف ما هي، غير هنايا واحد إشارة ناقص. نتمنى تكونوا استفدتوا ونتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله. السلام عليكم.